Bon, واش عندكم page de garde. هاي page de garde، تكتبوا هنايا برك les اسماواتكم، l'intitulé تاعكم، بعد les jurys، من بعد رانا نديرهم l'année universitaire et cetera، dédicace تاعكم، remerciements، sommaire. Sommaire هاو مخدوم، مخدوم اوتوماتيك. نتوما واش عليكم ديروا؟ ها دوكا نحب نسوبريميها، supprimer هذا اللي ندير نحيه. بعد ال sommaire واش عندنا؟ عندنا les résumés. Les résumés يكونوا ب 3 langues. بعد liste des abréviations، liste des figures، liste des tableaux. هادو يكونوا romains، يكونوا romains. Dédicaces، remerciements ما يتنيميروتيوش، نيميروتيهمش. بعد نديرو l'introduction. Introduction عندكم هادو نسموهم les pages séparation. Les pages séparation تحبوا ديرهم، تحبوا ما ديرهمش. انا نحب نديرهم، خليهم كيما راهم les pages séparation. عندك l'introduction، هنا نبداو ال numérotation، نبداو ال numérotation تبدا ال un. Donc نتوما راح ديروا l'introduction تاعكم. L'introduction généralement يكون فيها une page، يكون فيها page فريده، شويه bibliographie، شويه la problématique و l'objectif de notre travail. ديروا فيها une page، ديروا page، page maximum. بعد l'introduction حنا هنا هذا الموديل درتو اسمه الناس كامل généralement يخدموا pratique، تكون عندهم partie bibliographique و partie pratique. حنا ما عندناش la partie، عندنا théorie برك. Donc نقدروا هنايا directement نديرو chapitre 1. نتوما directement ديروا chapitre 1 وكتبوا هنايا généralités sur la vitamine D. نحيو هذه الكلمه ونديرو هنايا généralités sur la vitamine D. Donc هذا chapitre تاعنا نقدر نهزو. بعد sommaire باش يتخدم اوتوماتيك، انا راني خدمت هادو، ها هادو يسموهم les styles، هادو هما اللي يخدموا sommaire automatique، يكونوا هادو مخدومين هما الصح. Donc واش ديروا كي تبداو تخدموا الاخر sommaire؟ Par exemple حنا دوك chapitre 1 نديرو toujours في ال début chapitre نكتبوها، نديرو chapitre 1. تسمى حنا déjà عندنا chapitre 1، هادي نحيها مثلا، نحيها. نحي هادو كامل. كي نحب نكتب chapitre 1 نجي هنا برك، نجي هنا نكتب chapitre 1. هاي chapitre 1. لكن رماركيتو كي درت، شوف كي نكليكي هنا chapitre 1 تولهو هنايا، هذا هو ال sommaire هو يتخدم منه. نكليكي هنا هاي chapitre 1، هاي جات chapitre 1. بعد نحط ال titre تاعي اللي هو généralités sur la vitamine D. هكذاك تحبوا ديروا sous-titre، sous-titre يبدا منا، sous-titre ها هو هذا 1 1 هكذاك. قال par exemple définition، ديروا كيما تحبوا يعني، والله نديروش de la vitamine D، déjà انا كاتبين. هاي جات définition شفتوها. بعد هنا تكتبوا الكتابة تاعكم واش راح ديروا. كيف كيف من بعد نكملوا نفس الشيء. Chapitre 2 قلنا généralités sur le diabète. Généralité sur le diabète كيف كيف نفس الشيء. نهز نكتبها هنايا هنا chapitre 2، نحيو كلش تحب تنحيو. كي ندير chapitre هذه يديرو تكتب chapitre 2، شفتوها؟ هاي généralités sur le diabète. هاو الفايدة تاعها. كون نروح دوك نولي ال sommaire، sommaire نحي هذا اللي حطيته القديم. ننسيري sommaire، باه تنسيرو ال sommaire نروحو هنايا références، table de matières، table de matières personnalisée. هنا ديرو les niveaux، ما تفوتوش 3 niveaux في ال sommaire puisque يولي يكبر بزاف، donc ديرو 3 niveaux برك. ها levels شفتو؟ ها عندكم les résumés، liste des abréviations، liste des figures، liste des tableaux، هام روما l'introduction هاي في ال un، من بعد chapitre هاي deux، شفتوها؟ chapitre 2 généralités sur le diabète هاي في ال huit. انا درتهم دوك نقول لكم كيفاش تنيميروتي. حنا درنا هنا حاجه نسموها les sections. Puisque درك انت un seul fichier باش تحطي فيه différents en-têtes و la pagination و les pages séparation، لازم يكون فيها حاجه نسموها les sections. شغل راكي حاطه fichier في وسط fichier، fichier في وسط fichier. كاين des étudiants راحو يديروا كل chapitre يديروا له fichier وحده باش زعما يفيتيو المشكل هذا. Bon هنا نتوما واش ديروا كي تخلصوا الكتابه؟ خلاص تخلصوا خلاص l'introduction هاي في ال un. هنايا automatiquement لازم تكون deux يا اخي. Donc نتوما كيفاه ديروها؟ Démarrer ب deux، تروحوا l'insertion، numéro page، وديروا هذه ها format. Format هنا وتقدر تقولوا وين يبدا لك، منين يبدا. هنا يبدا بال deux يا اخي. دوكا chapitre 1 ça dépend نتوما شحال راح ديروا فيه. دوكا من بعد نتفاهموا. راني نقول لكم par exemple قال مثلا نديرو فيه 10، قال chapitre 1 نديرو فيه 10 pages، 10 pages. Donc automatiquement chapitre 2 منين يبدا؟ يبدا من 11. Donc واش ديروا نتوما بعد ما تخلصوا تكتبوا هذه تبقى تمشي اي 2 تبقى لكم 3 4 حتى هنا. هاكو كل ما تهبطوا تهبطوا ال curseur هكذا تكتبوا تنيميروطا وحدها. نتوما لازم تتولهوا برك منين يخلص chapitre 2 chapitre 1 تتولهوا ال page هذيك قداش باش تروحوا تعدلوها. قال مثلا خلاص chapitre 1 خلاص في 11 ولا 10 ولا تجيو هنا chapitre 2 تكليكي كيما هنا في ال huit، تروحي ال page number format هنا تقلب بها. لا خلصتو في 10 ديروها 11، خلصتو في 11 ديروها 12 وهي رايحه. ها نديرها مثلا 12 وين قاعد بدلت ولا 12. شفتو هذه هي 13. بعد دوكا chapitre جديد كيف نفس الشيء. هنا مثلا نتوما واش ديروا؟ ديروا relation entre diabète et vitamine D. Donc كيف تعاودو تموديفيو هذه نديرو chapitre قبل هذيك يا اخي. درت chapitre هذيك الاخرى chapitre 3 يا اخي. Chapitre نحطها هنا. Alors, chapitre 3. Chapitre 2. ما درتش سيليكسيونيها وندير chapitre. تولي chapitre 3 وحدها هي اللي تحسب، ماهيش حنا اللي نحسب. من بعد زيدو كملوا كيف كيفه، تولوا هنا la page وين خلاص chapitre 2 numérotiو. من بعد هنا chapitre 4 discussion، قلنا نديرو discussion. Chapitre 4 هنا ما عندناش des résultats parce que حنا نخدمو théorique. Donc نديرو discussion. Très bien. و les en-têtes ثاني يتبدلوا، حنا ما بدلناش les en-têtes. كيما هنا مثلا partie expérimentale، حنا ما عندناش partie expérimentale، donc نحي كي تبدلي في l'en-tête، كي تبدلي في حاجة يتبدل في الاخرى، يعني مش هذه نحوها، ما عندناش partie expérimentale هنا، هذه نخليوها ونديرو discussion. نحي هذا de préférence نديرو deux points discussion. نزيد نكمل كيف كيف، هنا تولهو ال pagination، تولهو conclusion، conclusion يتكمل conclusion و l'introduction منديرولهاش numéro، نيميروتيوهمش، نيميروتيو la page. بعد عندكم références bibliographiques، les références bibliographiques هنا يجيو، دوك من بعد نوريكم كيفاش ديروا les références. L'annexe حنا بالك ما يكونش عندنا annexe. L'annexe généralement الجماعة اللي دير pratique، parce que ما يكونوا عندهم des cours، بالك يكونوا عندهم des schémas بزاف les appareils، donc ما نعرف من بعد ما كانش نحيو. Bon كاينه حاجة نسيتها مهمة جدا ثاني، هنا دوكا انا تعلمنا كيفاش نديرو الاخر، كيفاش نديرو ال sommaire automatique. كون نوريكم كيفاش ديرو liste des figures و liste des tableaux automatique، هم عندهم نفس ال principe. Bon نطلع هنا، راكم تقدروا تخدموا بهادو هنا باش تطلع direct، ولا تحبوا تشوفوا les pages. نروح دوكا نعاود نسيري ال sommaire تاعي باش نشوف ال sommaire. تجيو هنا références، تقدروا directement ديروا update، ها mise à jour de table matière. ها هكذا ديروا له le tableau entier ولا les numéros de page. هاو عندكم تشوفوا شو les pages هنا، les pages هنا نتوما على حسب خدمتكم واش عندكم. دوكا انتم تولوا la pagination تعدلوا. انا صحاح يا اخي صح. دوك نروحو liste des tableaux و liste des figures automatique. كيفاش ديرو؟ سهلة مش حاجة. نقولوا مثلا نروح نهز مثلا نهزو مثلا كشما article. لا نقولوا supposons عجبتكم ال schéma هذه. الحاجة الاولى قاعده، ما كانش image تتهز sans référence، لازم référence. يعني مثلا هزيتو هذه donc راح تهزو l'article، ال tableau كيف كيف. عشان الا كان طابلو تاعك ب résultats تاعك، حنا ما عندناش des résultats. Les images تحبوا تهزوهم، انا نخدم بهذا بزاف، تحبوا نمدولكم. هذا انا نخدم به déjà. Bon نروح نهز ال titre، نهزو ال titre، ما تهزوش هذيك figure 2 هذيك. Bien sûr هذه ترجموها الفرنسي قبل يخي. Copier، اجيو هنا ديرو insert caption، هاي في référence insert caption، هو يعرفها باللي un. كاين اللي يدير point، كاين اللي يدير deux points. ديرو point، ديرو point، وبعد ديرو coller، contrôle V هكذاك. هز لي figure 2 هذيك، هزها نحيها. دير OK، ها حط شفتوها صح. نزيد نشوفو مثلا نروح نهز figure اخرى هكا اللي لقيتها. مثلا هذه هايلة، هذه figure هذه مليحة بزاف. Bien sûr ديروها تبان مليح. هذه طلعوها شوية. هكذا مليح. كيف كيف تروحو تجيبو ال logiciel اللي كان نصور به. كاينه في ال Windows direct. نديرو copier كي قبيل هنا خلاص، هبطو نديرو copier. مثلا نبدلو la page نديروها هنا. كيف ديرو devant le texte، هنايا ديرو titre. Titre هنا مثلا نشوف هاو titre. Copier، نجي هنا وين نروح référence insert caption point coller. راكم معايا درك؟ خلاص راكم دوكا هكذا درتو. كان تروح تولي دوك liste des figures، روحو liste des figures، liste des figures، liste des abréviations، liste des figures، نحط هنا. من بعد نقول له وين راه insert index، insert هذا insert tableau figure. هنا ولا كنتو تخدمو بالطابلو ديرو طابلو، ولا كنتو تخدمو بال figure ديرو figure. حنا نقولو figure، نقولو OK. ها حط شفتو، بلا ما تتعبو بلا ما ديرو والو، هو يدير كلشي. فهمتوني؟ كيف كيف نفس الشيء بالنسبة للطابلو. واش هو ال différence برك كي ديرو هنا؟